السلام عليكم المتتبعين الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت نشارك معكم كما قلت لكم الاخوات والاخوان، جيت نشارك معكم. حنا تنقولوا ليه هنايا في البلاد تنقولوا ليه المهراز. بالنسبة لهذا المهراز كما قلت لكم تيتعتبر من التراث القديمه، يعني في عهد جدودنا، جدي وجده. راه تقريبا نقول لكم حاليا عنده شي، كما قلت لكم، هذا المهراز تبارك الله في العمر ديالو 100 عام. يعني فاش تزوجت جده لقاتو. كما قلت لكم، هذا المهراز تبارك الله في العمر ديالو 100 عام، يعني فاش تزوجت جداتي راه لقاتو عند العائلة ديال الزوج ديالها. راه ماتوا الله يرحمهم، ولكن جده وجدتي تبارك الله ما شاء الله باقي محافظين عليه في العمر ديالو. كما قلت لكم راه يزيد من 100 سنه، وكيتعتبر هذا من التراث القديم ديال العائله. وغير حبيت نشاركو معكم، وهذا الشيء اللي كاين. هذا كما قلت لكم ديال الام والاب ديال الوالدة ديالي، راه مازال محافظين عليه. وشو تبارك الله شحال من عام هادي وباقي عندهم، يعني ومحافظين عليه شحال من عام. وتحياتي للجميع، غير بغيت نشارك معكم هذه المشاركة البسيطه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.